السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زين. رجعت لكم وياكم بفيديو جديد. الفيديو اليوم ما راح نلعب ماينكرافت، اليوم راح اقول لكم فد شي. الساعة هسه 3:28، بالساعة 5:28، انتبهوا، الساعة 5، لا، راح اسويها بس الساعة 5 مو 28 دقيقة، الساعة 5 بس راح ندخل روبلوكس map البيوت، مو map، مو اي map، map البيوت. راح نلعب لعبة اكبر غميضة بالعالم. انتوا تتخبون وانا ادور عليكم، تمام؟ ويلا اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات وشوفوا، ركزوا، قلت لكم الساعة 5، هسه الساعة 3:29، بعدين الساعة 5 راح نلعب map البيوت، أكبر غميضة بالعالم. ويلا اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات وروحوا انتظروا الساعة 5، لأن راح، بس ما راح اسوي فيديو، لأن أول ما أطبب هذا البرنامج اللي قاعد أسويه بيدي ينحذف قبل، ينحذف، ما أدري ليش. اكتبوا لي بالتعليقات أي هذا برنامج انزله حتى اسوي فيديو. ويلا لا تنسون الساعة 5 كلكم على map البيوت. لا تخافون، ترى سويت فيديو، شوفوا، هذا نزلت فيديو سكناتي بروبلوكس، ابو فانيلة وهذا فخم والعادي، تمام؟ وروحوا شوفوا ولا تخافون، راح اكتب اسمي فوقه، تمام؟ يلا.